شو هالمصيبة هي؟ متأكدة القطعة مزيفة. وين القطعة المصنوعة من الذهب اللي أعطيناكم إياها امبارح ولا بدلتوها؟ وينك جيا؟ مرت عمي عصبت من جيا، هذا اللي كان بدي إياه.